Bonjour, voici les axes importants de chaque chapitre du roman La boîte à merveilles de Ahmed Sfraoui, qui est un roman autobiographique qui est au programme de la première année du baccalauréat du Maroc. Alors dans le chapitre premier, le narrateur commence par une présentation de la solitude dont il souffre. يعني في الفصل الأول الراوي كيوصف لنا وكيأكد على الوحدانية اللي كيحس بها واللي كيعاني منها en tant que narrateur adulte et narrateur enfant. الوحدانية التي كيعاني منها هو كراوي بالغ اللي هو أحمد الصفريوي ولا راوي الطفل اللي هو سيدي محمد un enfant de 6 ans واحد الطفل ديال 6 سنوات. Puis دار الشوافة ou lieu d'habitation du narrateur ثم دار الشوافة اللي هي المكان ديال السكنة ديال الراوي كيوصفها لنا السكان ديالها. 3. La découverte de la vérité concernant la cohabitation avec les adultes contrairement aux enfants de son âge. ثم كيكشف لنا ولا كيوصف لنا الحقيقة اللي توصل لها اللي كتعلق بالتعايش مع الكبار الناس الكبار عكس الناس الأطفال اللي هما من السن ديالو. 4. Le bain mort qui terrifie le narrateur et amplifie sa solitude à cause de la promiscuité et de la forte température. Donc قلنا في رقم 3 قلنا الاكتشاف ديال الحقيقة التعرف على الكبار كيفاش تعيشوا ثم كذلك الأطفال اللي هو كيختلف عليهم أنه كيفضل الحلم لو غاف والعالم الخيالي بينما الأطفال من السن ديالو كيبغيو فقط وكيميلوا للعب والحلويات. لو بان مور كي تيريفي لو ناراتور هذا الحمام التقليدي اللي كيرعب وكيخوف الراوي يامبليفي سا سوليتود وكيزيد في الوحدانيه ديالو à cause de la promiscuité بسبب الاختلاط بين الجنسين اللي هنا هو كيعتبر راسو ذكر يعني جنس ذكر يعني بحال شي واحد بالغ ومشى للحمام ديال العيالات اي دو لا فورت تمبيراتور كذلك كيوصف الرعب اللي كيحس به والمعاناه اللي كيحس بها ملي كيدخل الحمام بالحراره ديالو المرتفعه. 5. La dispute entre Zoubida, la mère du narrateur, et Rahma, sa voisine, dont la violence des propos a déçu le narrateur. ثم كاين الخصومة بين زبيدة والأم ديال الراوي سيدي محمد رحمة ورحمة الجارة ديالها حول التصبين الحوايج ديال التصبين النهار اللي مخصص لكل وحدة فيهم والعنف ديال الكلام اللي طار الانتباه ديال الراوي وحبطو وحس بواحد النوع ديال الإحباط لأن ما كانش كيتصور أن هاد جوج ديال العيالات غيوصلوا في الخطاب والخصومة ديالهم بواحد الدناءة واحد الكلام اللي هو قبيح اللي ما كانش خصو يخرج من الأفواه ديال الناس البالغين. Chapitre 2. La présentation du Msiyid ou l'école coranique perçue comme un lieu de terreur. ثم في الفصل الجوج كيقدم لنا الراوي المدرسة القرآنية اللي كيقرا فيها وكيحفظ فيها القرآن اللي كيوصفها لنا بأنها واحد المكان ديال الرعب خصوصا اللي كيتجلى من خلال السلطة المفرطة ديال الفقيه اللي كيضرب التلامذ ديالو. 2. Les pratiques médicinales traditionnelles. Et là, l'exemple de la migraine de l'enfant et les rondelles de papier bleu enduit de farine sur ses trempes. ثم كيوصف لنا كذلك الممارسات الطبية التقليدية ديال العائلة وديال الجيران ديال المجتمع ديالو في ذاك الوقت خصوصا المثال ديال الحرارة اللي كيحس بها ولا السخانة اللي كان كيعاني منها هذا الطفل وكيفاش تعالجوه في الدار ملي كيوضعوا ليه دي غونديل دو بابيي بلو يعني واحد الدوائر ديال الورق الازرق ديال القالب ديال السكر سابقا و اندوي دو فارين اللي هي كيدار ليها شويه ديال الفارينه اللي كتلصق به فوق لي ترامب يعني الجبهه ديالو في اليمين والايسر. Puis 3. Les croyances traditionnelles répandues
يعني المعتقدات التقليدية التي كانت منتشرة آنذاك، مثل les yeux du monde sont mauvais، كيف قال هو في الرواية ديالو ملي كيقول ملي كيحكي قال لك les yeux du monde sont mauvais، أن العين ديال العالم قبيحة وسيئة. le regard des envieux a éteint l'éclat de ce visage. كيف توصف كذلك هذا الطفل ملي مرض أن النظر ديال الحساد هو اللي طفى النور اللي كان على الوجه ديالو. puis la visite du marabout de Sidi Bougalb، كذلك هذه المعتقدات كتجسد من خلال الزيارة ديال الطفل للأم ديالو مع عائشة الصديقة ديالها لسيدي بوغلب، اللي هو واحد الولي الصالح اللي كانوا بغاو يستنجئوا به باش يتعالجوا. 4. L'univers de rêve et de contes où le narrateur se réfugie avec sa boîte à merveille et ses objets hétéroclites qui lui procurent d'intenses bonheurs. يعني العالم ولا الكون ديال الحلم وديال القصص العجيبة والخيالية ديال الأطفال اللي كيلتجئ لها الراوي من خلال العلبة ديال العجائب ديالو اللي هي مليئة بالأشياء اللي هي hétéroclite يعني مختلفة الأنواع، qui lui procure d'intenses bonheurs اللي كتمنح ليه واحد السعادة كبيرة. Chapitre 3. Encore l'école présentée comme un lieu de souffrance et de torture par le narrateur. كذلك المدرسة من جديد تقدمت من طرف الراوي كمكان للمعاناة والتعذيب. exemple espace clos، يعني كمثال على ذلك أن هذا المكان كان منغلقا غير مهوأ. chaleur étouffante، فيه حرارة مفرطة ومخنقة. un فقيه sévère et autoritaire، واحد الفقيه اللي هو شرس وسلطوي. 2. La vie collective face à l'évolution technologique qui a bouleversé la vie traditionnelle paisible et causé la jalousie des voisins, surtout les voisines. La vie الحياة الجماعية اللي هي كتواجه التطور التكنولوجي اللي قلب وزعزع الحياة التقليدية الهادئة بسبب الغيرة اللي حست بها الجارات خصوصا زبيدة من خلال l'acquisition de la lampe à pétrole par Fatma Bzioua et la jalousie de sa voisine Zoubida, mère du narrateur, qui demande indirectement à son mari de la lui acheter. يعني ملي شرات فاطمة بزيوة هذا المصباح ديال الزيت اللي كان هو الاختراع الجديد في ذاك الوقت، حسات زبيدة الجارة ديالها بواحد النوع ديال الغيرة، ثم طلبت بطريقة غير مباشرة من الزوج ديالها انه يشري لها بحالها. 3. La disparition de زينب. في 3 كاين الاختفاء ديال زينب، تجلات لهم الى السوليداريتي يعني بنت رحمة الى السوليداريتي دي فوازان بور لا روتروفي. ثم لاحظ الراوي التضامن ديال الجارات والجيران باش يوجدوها باش يلقاوها malgré les différends qui existent entre eux، رغم الخلافات les différends ماشي les différences الاختلافات لا، رغم الخلافات les différends qui existent entre eux comme le cas de Rahma et de Zoubida، رغم الخلافات اللي كتوجد بيناتهم خصوصا بين الجارات، خصوصا بين رحمة وزبيدة اللي تضربوا على وتخاصموا على الحوايج ديال التصبين. وهنا كيتجلى التضامن ديالهم. ثم راه في الاخر فاطمه بزيوه هي وزبيده هما اللي لقاو زينب. Alors 4. L'imitation des adultes par le narrateur en pleurant comme eux dans ce malheur malgré le fait qu'ils détestent زينب. ثم التقليد ديال الراوي الكبار ملي كيبكيو العيالات حاول يقلدهم رغم انه كيكره زينب اللي تجلات. 5. Échappant à la réalité, le narrateur contemple ces objets dont il est le seul à pouvoir explorer leurs secrets qui le plongent dans le rêve et le bonheur. ثم ملي هرب للهروب من الواقع الراوي كيتأمل الأشياء ديال علبة العجائب ديالو اللي هو الوحيد اللي كيستطيع باش يكتشف الأسرار ديالها اللي كتغرقو وكتلوحو في الحلم والسعادة.